Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. السلام عليكم. شوف شوف بالعادة يا ربا، تعدى الأول الثاني وجول. آسف، متحمس للحلقة كلش. متحمسين مثلي مو؟ نبدي الحلقة الأولى لو خيروك وأكشن. طبعا حبايبي دول لو خيروك ذني سويت لهم تصفية ودخلتهم بمراحل، يعني مثل التصفية شلون بتدخل بالماي الفلتر، فذني مو أنا اختاريتهم، يعني سويت لهم ترشيح وبعدين سويت قرعة وطلع عن ذني ل 15 وحدة. وإن شاء الله مو هاي الحلقة، يعني مو بس حلقة واحدة، حسوي بعد حلقتين وأكمل بيهم باقي لو خيروك. وخلي يعذرني اللي ما طلع على التعليق مال لو خيروك مالته، والله أنا آسف جدا. وطبعا حتى صديقي، يعني صديقي عزيز علي دز همي، انتم كلكم أصدقائي طبعا، عندي واحد صديق همي دز لو خيروك وقال لي الله عليك، يعني أنا صديقك وهمي، فاعتذر من كل شخص، حتى أخوي همي انطاني لو خيروك، بس أنا مو اختيارا، يعني قلت لكم مو أنا اختار، سويت ترشيحات وطلع عن ذني من عندي، فاللي ما ذكرته يعني خلي يعذرني كلش وأنا آسف. ونبدي بالحلقة الأولى ونشوف. نبدي وياكم بالتحدي الأول من سجاد سامي اللي يقول لو خيروك تترك قناتك لو تضرب ابن عمك 3 راجديات. 50 راجدي خليني حبيبي، أنا بقناتي لو خيروك تسد القناة لو تضرب ابن عمك 3 راجديات. طبعا حبيبي أموني قصدك؟ 1 2 3 أحلى 3 راجديات. اللي بعده التحدي الثاني من الملكي العراقي، لو خيروك تكسر شمعة براسك لو تغسل وجهك بشاي حار. ليش حبيبي؟ ليش وجهك اغسل بماي حار؟ يعني هو منه محروق من الشمس ومن الشغل والحر، تريد اغسل بشاي حار؟ حرام عليك انت. طبعا اكسر شمعة براسي. وهذه الشمعة، احنا نكسر شمعة جديدة مو مثل الباقيين خربانة ويكسروا بروسهم. ها شنو؟ ها شنو؟ ولا اوه اكو مي تخينة كلش والله، هاي قديمة مال الاول. اخ كنت طلعت شوي. يلا فتوى يلا. التحدي اللي بعده من احمد هادي، لو خيروك تروح الواحد بالشارع وتسوي نفسك مجدي وتريد ربع لو تخلط عصير طماطم وتشربه. انا قدي ربع هسه لو 1000 5000 فيها مجال، بس مو مال ربع يا حبيبي. طبعا عصير طماطم واكو طيب منه. وهذا العصير مال طماطم خندوقه. والله طيب. يصير شوي نخلي فوقها لمندوسي وملح وفلفل حار، ما يصير براحتك حبيبي، احنا ما نجبرك على شيء. هاي الطماطة هاي. التحدي الرابع ابو حدود الانبار، عمار لو خيروك تضرب اخوك وابن عمك لو تضرب بيت جيرانكم بحجاره. انا اضرب اخويا وابن عمي؟ لا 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 مستحيل، افلش الباب مال بيت جيراننا ولا اطخ اخوي. طبعا الله موصل بسابع جار، احنا ما نضرب الجيران ونأذيهم. شنو تفضل حبيبي، اضربكم شلاليق ودفرات لو تضربون بيت الجيران؟ انا ذاك اليوم تعاركت ويا صديقي واريد افشخه. قوم قوم ثانية فيش خيالك، قوم. يعني بيت جيراننا تعاركت وياه؟ ايه. قوم انت، ليش تعاركت ويا جيران؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 شلالي قاعد. تدلل حبيبي، وبعد اي كلمة يعني يقهروك لو يحجون عليك قول لي، هاي اقتلهم. التحدي اللي بعده كرار طارق، لو خيروك تستعرض عضلاتك في الشارع او تسوي شنو في الشارع 10 مرات. شنو حختار؟ شوف. ايه بما انه ارد 10 شناو راح اسوي لك 10 شناو، بس ما استعرض عضلاتك. يلا نزل وياي. 1 4 5 6 7. هاي اثنين زيادة العيون. يلا اقطع. بريست الشقاوة، لو خيروك تتحارش ببنية بالشارع لو تخابرني وتسلم علي. طبعا اتحارش ببنية. لا يا بلا، انا اتحارش ببنية بالشارع مستحيل. طيب رقمك مستر بربس شقاوة. بربس شقاوة، خلينا نتصل بيه. بس لا يطلع مشغول. الشقاوة بعد هو. شوف سنة شو صار. اتصل علي مرتب. الو السلام عليكم. عليكم السلام. حبيبي شلونك؟ صحتك؟ انت مو بربس ولا لا؟ شقاوة. ايه بس طالع هسه يجي. ها طالع؟ ايه بدي شوية واتصل عليه. يلا يلا عيني. انا بالي هو. يا هلا. طالع ما عنده حظ. شك ولا صوت. قاعد يتصل عليه شقاوات. الو السلام عليكم. او بس خليني افتح speaker. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ ربحت لي انا بالتحدي. عاد انت ما تدري ايش فيك، ما تدري عاد انت يعني ما اتصلت فيك قبل شوي. يلا هو قاعد يصور. يلا واني مين قاعد يصور عادي. يلا طلع. الله يخليك حبيبي، شلونك امورك؟ كل شيء ولا اتحارش بالبنية بالشارع الا هاي. الله يخليك حبيبي. يلا الله يخليك ويسلمك حبيبي. خليه يسمعون من خلال اتصالك. خليه يسمعون الله يسلم المضغوطين. الله يخليك حبيبي. يلا خذ راحتك حبيبي. يا هلا بالشقاوات. مها تقول لو خيروك تضرب مؤمل راجي او تاكل شطه حار عليك العباس تختار. مؤمل اشبع راجديات ولا اكل فلفل حار او شطه حار. شوف ايش حسوي. خطيه والله خطيه، كل حلقة ينضربون، كل تصوير ينضربون. خلي الموبايل على سطحه. طبعا كيس من جيبي. وهاي الشطه الحارة، بسم الله الرحمن الرحيم. بس خلاص مو اشربها كلها، يعني اشرب منها شوي. والله سلك سلك. عبيد بعد. طبعا هاي قهوة هاي هندية، شطة هندية حرشي هاي بالسوق جبتها. والله لو لعبة مال برشلونة هسه طالعة ما ادري بالي يعني بيها. شلونكم اخباركم؟ يا يابا شي خابور اسمها. يوسف السعدي حبيب، لو خيروك تاكل تراب لو تكسر الشمعة براسك. حقل ما التجارب قدامكم، اكسر شمعة واكل تراب، تريدون بعد مرة اضرب بطني بالسكاكين؟ لا حبيبي لا. لا واحلى واحد، احلى شيء واحد يقول لي لو خيروك تزين صفر لو تحذف قناتك. اصلا انا ما شفت الا لو خيروك مالتك عبارتها هيك بسرعة. طبعا هي مثل ما قلت لكم هو على الترشيح، يعني الحمد لله انه طلع لي مو كلش سهلات ولا صعبات كلش، بس وسط يعني حال حل باقي. هاك يا التحدي التاسع من ابو بان، لو خيروك تطق ضوء او فجر على راسك لو تخابرني وهذا رقمي. طبعا افشخ نفسي بالحيطان ولا اخابرك. شوف ايش اخترت. كافي نكسر قلوبات على روسنا، شنو حقل مال التجارب قدامكم احنا. خلينا نتصل على ابو بان ونشوف. ابو بان بسم الله يحصل يا رب. بس ابو بان يمكن من الشغل. بسم الله. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. ابو بان عيني؟ لا. بعد من؟ احمد. انت مو خال رقمك على اليوتيوب؟ انا عمار ماهر وياك. عمار ماهر على اليوتيوب. موجود ابو بان لو لا؟ قل له عمار ماهر. الو موجود ابو بان؟ انت ابو بان؟ انت عمار ماهر على اليوتيوب؟ اي عمار ماهر لعد اختي. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ يعني انت ابو بان؟ هاي شوف سرعة زواجي صرت ابو بان. لا انا هذا الاسم هو مسميني اياه، بس انا يعني شوية. حبيبي شلونك صحتك؟ الحمد لله. يلا بس حبيت اسلم عليك لان انت التحدي مالتك طلع. يا هلا بيك، سلمنا حبيبي. هلا ابو بان. يقول لي طالع، بعدين يقول لي انا ابو بان. خلينا نشوف التحدي اللي بعده. محمد يونس يقول لو خيروك تمسح قناتك لو تضرب اخوك 5 راجديات. طبعا نضرب اخوي يا حبيبي. يا ابو خطيه دائما يضربون، امسحها القناة فدوى. قناة امسحها. تعال حسون، تعال 5 راجديات مطقه. ايش على القبلة على القبلة. 1 2 3 ايش عدل عليك؟ 4 5 5. تعيدون زيادة بعد. مرتضى آل عدنان لو خيروك تروح لابو الصيدلية وتقول له اريد بيض بلف لو تطلع بطرق الشوت بالشورت بالشارع وترقص. مرتضى آل عدنان اذكرني. طبعا انا اذكرك حبيبي. شلونك مرتضى؟ الهل شلون؟ شوفوا ايش اختارت. السلام عليكم. طبعا طبيت على الصيدليات اكثرهم يعني ازدحام عندهم وهاي، فما قدرت اصور. حروح الحلاق واقول له عندك براسيتول، شوفوا ويانا ايش حيصير. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. رايد حبايه براسيتول بلا زحمة عليك. اي حبيبي، بس احنا ما عندنا براسيتول. لا شنو عندكم؟ عندنا مقصات، حلاقه، يعني انت مو صيدلي؟ لا حبيبي. لا دزولي قالوا الثالث محل عنده براسيتول. زين دبر روحك من الجسم. لا انا رايد براسيتول حبيبي. انا دزوني عليك. ها شلي؟ حبيبي ايش تضحك؟ اقول لك انا محل مال حلاقه. يعني مو صيدلي؟ انت زين ولا لا؟ لا ما جاي زين، انا مزين الحمد لله. انت قاعد قبل يوم. لا ما اضحك عليك. رايد براسيتول، دزوني قالوا لي هذا ثالث محل وهو يبيع براسيتول، ايش مدرينا؟ ما عندنا ما عندنا براسيتول. لا شنو عندك انت؟ تعال قول زين. ليش مفتح لعد؟ ليش مفتح؟ عزل احسن لك. براسيتول اكل ولا لا؟ حبيبي ما اقول لك توقف ما عندنا. ها؟ ايش فيك؟ بذاك الشارع. ايش عليك ببيتنا انت حبيبي؟ شنو؟ انا جاي اقول لك اريد براسيتول. صديقي ايش عندك براسيتول ولا لا؟ دا اقول لك ما عندي براسيتول. ايدك لا تمد دير بالك. شنو؟ ترى اضرب. ما عندي. شنو؟ دا اقول لك ما عندي براسيتول. شنو؟ ترى اضرب دير بالك. تعال اطلع برا. لا شنو؟ تعال اطلع برا. كذب حبيبي تحدي. كان خفيف. خرعتنا. باوع لهنا باوع لهنا. خلي شوي زين. عمي خرعنا. مشكور حبيبي. مشكور. يلا رحم الله والديكم. توتة الحنونة، توتة كشخة، توتة كشخة، توتة لا شنو اسم هذا لو يعني جريدة هاي. لو خيروك تاكل بيها برتقالة بقشرها لو تاكل ملعقة لمندوز جرة واحدة. اتمنى تاخذ التحدي مالتي احبه. شكرا والله يعني انا كلش مشكور منك انا. شلون الاهل؟ وهذا اللمندوزي. تمام؟ بس انا ترى بعدني بلا غدا، اذا تنزرف معدتي وذمتكم. زين مو تقولون ما قال. خاف اروح للمستشفى. شوف بسم الله. بس مو هو هذا هيك شوي نقلل منه هيك. والله معدتي والله زهر زهر. ستايلي فيك تقول لو خيروك تغسل وجهك ببطل بيبسي لو تروح بيت جيرانكم وتقول له اريد ربع. تحياتي لك. شنو سالفة الربع؟ طبعا اغسل وجهي. شوفوا كله قدامكم. والله حلو بارد مجرش. ابسطكم شوية لان قبل شوية تغديت وما شربت شيء. طيب بس اخر مرة هاي. هاي هدية. حالاتي بغمازاتي يمو انت. لو خيروك تشرب بيض ني لو تنام بالشارع. مبدع شكرا. شنو اختاريت؟ هذا بيض قلم. نعم يعني ما يا شيخ طور. لا هي بس وقف تصوير. محمد كريم، لو خيروك تخابر صديقك ووالدتك وتقول له احبك لو تاخذ سيلفي ويا اي واحد بالشارع. نزل اسمي ممكن حبيبي حمودي. ليش ما انزل اسمك؟ حمودي اويلا اويلا. شو السلام عليكم. السلام. ممكن اخذ وياك سيلفي؟ شنو تاخذ وياك سيلفي؟ بس تاخذ وياك سيلفي. على شنو؟ سيلفي شوي. شلونك حبيبي؟ طبعا انا كلش معجب فيك يعني اخر كليب مالتك يعني كلش عجبني. الله انا هم معجب فيك. وبال style مالتي. الله يخليك. يلا حبيبي حبيبي. هلا هلا حبيبي. حبيبي الله يحفظك. والى هنا انتهينا من الحلقة الاولى، ويا رب عجبتكم، وانتظرونا عن قريب ان شاء الله انزل حلقة ثانية وثالثه، ولا تنسونا من الدعم وال like وال subscribe وباقي الشغلات، ومع السلامة يا حبايبي. بوس. I might chip outs, man. I got this, yeah. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. I spit at police, conduct my POs. I ain't going to court, you can call a judge. Tell him kiss my ass, cause I ain't gon' budge. And I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gon' stop the puffin'. Not for nothing, the block they need me, the streets they need me, the club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? Open your hearts for me, look what I got for you. You in the presence of greatness, I make it hot for you. Pass the rock to me, block it, I run with it. Here for the game and all the pussy that come with it. So full of focus, I'm insisting on keeping it going. The franchise, I exist in a league of my own. Expect attention, I'm familiar with being ignored. The true back, hated locking and closing the door. Brick wall in the road, I won't move. The king, I'm like Roy in the ring, I can't lose. Show the face of a competitor, man. You wanna walk? Motherfucker, ain't hard to find. I holler back, nigga. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came on a hot damn move. And I ain't leaving nothing. Linking me to the crime, not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do, and I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh, my screws are.